اللهم صل على محمد اللهم صل على روح الوجود اللهم صل على محمد سيدي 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 يعلم زودي نجبنا الحمد لله رب العالمين أمتي أدرق لمحمد أمين مسكانا يقباو شتو برحمة يا درسن جتا لمولد وامت اهون مودفيت سايليا بموت بدهنا يدرسن لزدانيا وامت سنة 12 بربيع ورات نبي تولدوا يدينوا مابريات يتولدوا بات فترة ولكا 12 كنو بربيع جركا ربيع الأول سنة 12 يعلم نقص تولدوا بات سيابرا ينوران يدينوا مابريات ومن هذا إلى يوم القيامة يتولدوا بات يدينوا بالالقا يكبر الكانو حمل بهم بقا انقان ينبي سولي لما يزنقا بزوشي فريدا يتارد السنقا بعرب عجم بقلا بدقا طرف است طرف مدر بزرقا طرف است طرف مدر بزرقا يجتا ولتان عيالكم تقطروا إنيان خلقنا زينوا كملوا أينما يستن مسمع دم وجرو إنما يتنو قمقموا نازروا بإيمان بأمان بسلمنا نورو شتو تدرسن تأمنا ولا زندرو دمو تاقناين دمو تاقناين بمولد قطرو مليت نو دقو حقن تمكاكرو مسقانا يقباو جتاجن صمدي خلقنا خلقون هلون عندي باندي أواجي تناقر بفرقان نققر تناقر وعدون وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون وندم يانما كر بتشالكنا شرطا شرطنا وك يا نبي سنة بسنة وكتبل علم تيكنا بسدست إيمان بمستسلمنا كجلا عندي هون نبي لموددي سراوان تكتل يا نبي منقدي أنا مستوقع الصلاة بوقت سجدي ستاي ما تطلع وندم كانوا ديدي أولك تلا يهلاي يا كرات اللمدي بتقوى بالله ونفسيا ردي حقنا باطلنا أو كهندي باندي توم مالتم بله صلاة مال سجدي مسجد بتسرى مكة بتهدي أوتان له بتل صدقة مولدي دهانية تلو حبتان من مولدي وندم يايو غزي فيت ما جماددي አራቱም መዛብ በትቀራንዲ ባንዲ ታልሰሩበት ቢያውቁት ሺውን ሙጀለዲ ዒልም الحساب ሆነ ቋንቋ እንደመልመዲ ፍሬ የሌለው ዛፍ ምን ይሆናል ግንዲ ምን ይሆናል ግንዲ جل جلاله حميد مجيد بجهل جلما قدل اندان هدي ستتارقو دولن بعلم التوحيد ليتو أسوكن يدين منقدي ليتو أسوكن يدين منقدي يدين منقدي تقول أسقدمو وأنه مككر شريعة ما تبقنو بدي ما تنكر الدنيا ونيزو دينون يتبك عيشو تدبرت اللهم ترك تلقو نوراجين يا منقر مسات الدنيا ونيزو آخرة مرسات قوم نقر ملات يا الدنيا مدسات يا جمرات انجي يلم يجرسات عجب حري يلبسوا صف بتمتمون أما استوقع الصلاة جماعة القوم
በአመት 30 ቀን ጦም ብቻ ቢጦሙ እስላም ነው ለማለት ያስቸግራል ሁክሙ እስላም ነው ለማለት ያስቸግራል ሁክሙ ወስያ ልንገር ተሻኮል ወንድም በጀማዓ ሶላት ለመሽቀዳደም ደግሞ የሚገርመው ያንዳንዱ ሰው ኢማን አንድ ወር ብቻ ነው ሲገባ ረመዳን ደግሞ የሚገርመው ያንዳንዱ ሰው ኢማን አንድ ወር ብቻ ነው ሲገባ ረመዳን ተወጣ አላህን አያውቅም ዓሊም ወዳለበት በጭራሽ አይዘልቅም حرامنا حلالنا يتبابكم يبقى لا يبقى كتابا يتيكم كتابا يتيكم እንዴት ያለ ነገር እንዴት ያለ አበሳ ሐቁን ያጠፉ ለባጢል ግስገሳ ሲጋልበው ጊዜን አባ ሙራ ኸልቁን ወደ ባጢል ዞረን እየተዋሐቁን አሁን በእኛ ጊዜ የተያዘው ቅሬ ትንሹም ትልቁም ተሰብስቦ ወሬ ቢወጋ ጫፉ ያለው ፍሬ ሰውዬ መሰሉ ሲቀርቧቸው አውሬ ሷተኛ መስለው ልብስ እያነጣጡ عابد مسلالو تأمر ما يوتو متعلبن بلو يما يدنقتو إيمانا سبسبو لدنيا يشتو ينز سماچو يبالال منقتو ينز سماچو يبالال منقتو محبة ودتا تاقر تبارر من بلحة اللو صوت التفكر خلقنا واجبلو إبليس مكر بدنيا إمجن يقر يتكر عايز شوية لانيا بشاشر ملاونم دولو بفعل المنكر